حسنا اخوان، القائمة الموسعه للمنتخب الوطني المغربي الاول وليس الثاني ولا المحلي. وهاد التصويره دايرة غير باش نعرفك على حكيم زياش، غندوي لك عليه حتى هو. القائمة الموسعه اللي غيختار منها وليد ركراكي شكون اللي يكون معاه في كاس افريقيا، غنوريها لك. عندك اسيدي في الحراسة عندنا بونو، حاجة باينه، القجوي، عندنا الحرار ديال الرجاء، عندنا بن عبيد، وعندنا التكناوتي. نزيد باقي ما اختاروش الموسعه. بالنسبة للمدافعين عندنا حكيمي، عندنا مزراوي، عندنا الشيبي، عندنا هلالي، عندنا اقرد، عندنا سايس، عندنا ماسينا، عندنا الياميق، عندنا ايت بودلال، عندنا عبقار، عندنا باوف، عندنا بوفتيني، عندنا بالعامري، عندنا صلاح الدين، عندنا القرواني، عندنا انس باش. وبالنسبة لوسط الميدان عندنا امراض، حاجة باينه، عندنا حريمات، زعما يتنادى عليه، ما علينا، عندنا تيرغالين، عندنا العزوزي، عندنا اناحي، عندنا العناوي، عندنا نادير، عندنا كشطه، عندنا لوزه، عندنا الكارتي، عندنا بن صغير، عندنا السيباري، عندنا حكيم زياش، وعندنا خنوس. ضحكت معاك قلت لك حكيم زياش ما كاينش، باش تتبع معايا الفيديو باش تعرفني انا هربان في ال niveau. قلت لكم ان الا تنادى على حكيم زياش ما غاديش يكون في الشق الهجومي، غادي يكون في وسط الميدان. انا راه خصكم تهزوا بيا بزاف وتابونوا عندي بزاف باش تعطيوني القيمة اللي كنستحق على حسب المعلومات اللي كنبارطاجي معكم. ارجوكم، انا ارجوكم رجعوني غير 300 K اللي كنت فيها. انا غنكمل لك دابا الفيديو، وصلني غير 300 K حبا في المعلومات اللي كنعطيك. والشق الهجوم، oh là là les attaquants، عندنا ابراهيم دياز، عندنا الياس اخوماش، عندنا الطالبي، عندنا عدلي، عندنا قاسم، عندنا الزلزولي، عندنا ديوب، عندنا بوفال، oh là là لو يتنادى على بوفال، عندنا الدريوش، عندنا الصحراوي، عندنا ما عندنا رحيمي، عندنا يقامان، عندنا الكعبي، عندنا الزيب، اوه الزابيري، عندنا يوسف النصيري. اي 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 لو تغلط يا وليد ركراكي وما تعيطش لحكيم زياش، oh là là تعبت والله، تعبت من هذه اللقطة هذه اللي غادي تشوف ديال حكيم زياش غير منادى عليه وليس في اللائحة المطلوبة او المستدعاه لكاس افريقيا. اي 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 لن اتمنى ان اكون مكانك يا وليد ركراكي، لان سيكون هنالك طوفان من الغضب من طرف جماهير ومناصري الاسطورة المغربية حكيم زياخ كما تيقولوا الهولنديين، حكيم زياش. حسنا يا وليد ركراكي، ماذا هنالك في جعبتك؟ فيما تفكر أنت وطاقمك وبشأن بعض الأسماء أبرزهم حكيم زياش، أبرزهم حكيم زياش، لأن شنو آخر كان ليه وآخر Coupe du Monde إلا مشى معانا، إلا مشى مع آخر Coupe du Monde ليه في ال carrière ديالو مع المنتخب، إذا bye bye سلام، غيهبط الستار. سالينا مع حكيم زياش، آخر رقصة ليه مع المنتخب. إذا شنو، واش يلعب ولا ما يلعبش؟ أيام قليلة، ما بقاش دابا أشهر، بقينا تنقولوا دابا ايام قليله باش نعرفوا la liste. اش بالك في القائمة الموسعه، شنو بالك؟ ولا اخترت التشكيلة وكتبها لي انا نبارطاجيها مزيانه، خصها تحصل على بزاف ديال les likes. انا معك في الفيديو.